Slay him! Cry him! وش قصتكم؟ مجرجريني وراكم من توقيف لتوقيف، أطلعكم من توقيف الهيئة ألقاكم سابقيني توقيف الشرطة. والله والله يا خال ما سوينا شيء. ست بس أنت قاعد جاي وحنا بالسجن وحنا حالتنا حالة وأنت قاعد ترفع صوتك وقاعد تزعق علينا وأنت ما تدري وش السالفة. بس اسكت، أنا داري السبة كله منك أنت، أنت بالذات. ترى خالك هذا، ترى خالك، شوف ما تقولي الحين، شوف شوف قاعد يورطني هالرجال هذا. أورطك؟ هذا أنا، هذا خالك تقول له هذا؟ أنا خالك يا الهيس، لكنك ما تربيت، واحمد ربك إنك في التوقيف وإن بينه وبينك هالباب. يا خالي يا خالي، هد هد، والله والله ما سوينا شيء وما طقيناه، ما طقيناه. ما طقيتوه وانتم ممسوكين في الشرطه ونسيبكم رقد في المستشفى، ولا تبون تكذبون علي قليلين الحياة؟ حد اقول عاد اقول لا تقعد تعلي صوتك علينا، خلاص انت صرت خالنا تقعد تقول لي قليلين الحياة ما قليلين الحياة الا قليل الحياة، وانت بالذات لا تقدر خالك ولا تحترمه. والله والله ان قدرك على العين والراس يا خال، بس هذه 10 مرة نقولها، والله ما طقيناه، أنت والشرطة فاهمين غلط. ما طقيتوه؟ والرجال اللي مطقوق وتسنه واطيه وينش؟ الوينش لطيفة، هاللي واطيته. لطيفة؟ دلة تسوق؟ يا عيبها، يا كبرى عند الله، وش بنقول للناس؟ وش لطيفة تسوق وما ما تسوق؟ الرجال يقول لك يعني لطيفة هي كل يعني هي اللي طاقتها لين غفل. لطيفة تسويها لأنها تطرق من قبل، أعرفها. شفت شفت إنك داخل علينا وشايش وكلش وحنا ما سوينا شيء؟ ولو، بس أنتم مخطئين. طيب يا خال، شوف احد ان يكفلنا ويطلعنا. اي والله اي والله، يا الله يطول عمرك ان شاء الله، ولا ننسى وقفاتك معنا باكثر من مكان. ما في كفاله، لازم نسيبكم يتنازل عشان تطلعون. طيب طيب طيب، خلك حليم انت. ما هو لا حليم ايش بلا ما تروح لم نسيبنا في المستشفى وتخليه يتنازل. اي والله، وقل له ايش اسمه، قل له قلت له العيال عيال اختي ان قطعه من جوفي، وانه اذا قعدوا في السجن يمكن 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 مستقبلهم يضيع ويتحطم ويتلاشى في ال... لا يقول قل قطعه من جوفي، اول شيء قل قطعه من جوفي. خير ان شاء الله خير، لا حول ولا قوه الا بالله. انت تعرف اللي يمسكون القضبان ويقعدون مثل الافلام؟ ايوه تصدق كذا يقعدون ماسكين القضبان. تصدق اول مره اشعر بالحريه. اي حريه؟ اول ما اعرف يقولون حريه وحريه. الحريه برا، بس هنا ما في حريه. تعال امسك القضبان شوي. لا بقعد هنا، اجل بمسك القضبان انا حزين قالك.